طبعا السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم حبايب قلبي؟ ان شاء الله زين. حبايب قلبي، ما بقى شيء اطب 300 مشترك بقناتي مال يوتيوب. هاي وحده. النقطة الثانية، اكو ناس هواية جاي تطب البث المباشر مالتي وتقول النت مالتك ضعيف. حبيبي، انت وين عايش؟ عايش بالعراق، تتحمل كل شيء. هذا نت العراق ضعيف، يوم يوم بتصل ويوم ما بتصل، يوم فاصل ويوم ما فاصل، يوم يفصل عندك بسبب الاشتراك، بسبب البرج، تحميل الابراج. جاي اقول لكم الف مرة النت ضعيف، شو اسوي له يعني؟ ارزمه؟ اجبره؟ اكتله النت؟ شو اسوي له؟ غير انت عايش بالعراق. وهذا الرسالة موجهة لجميع الناس وخاصة المشرفين عم اللي عندي، لا تجون تطبون بالبث مالتي وبال live مالتي نتك ضعيف، نتك ضعيف. افتهمنا والله، افتهمنا ورب الكعبه، الف مرة قلنا لكم. انا افتح البث المباشر على مود اونس نفسي، واكو دعم جاي احصلني، جاي اشيل اعطيني الناس المحتاجه. والله الله شاهد علي ورسول الله شاهد علي، وحق لا اله الا الله، الدعم اللي جاي احصله جاي انطيني العالم الفقراء، يعني الرجال الكبير، المرأة الكبيرة، البنية المحتاجة، البنية اللي قاعدة على العربانة، الرجال الكبير، المرأة الكبيرة اللي قاعدين على العرباين، المرضى، الناس المحتاجة، جاي ادزلهم هذا الدعم. يعني انت على كيفك وياي من تجي تقول النت ضعيف؟ حبيبي، ما جابرك، لا تطب ببثي. اكو ناس تحب تدعم محبة من رب العالمين. انت الله اليوم ايش خلى بعقلك؟ محبة، خلى عندك اخلاق. طب البث، عندك وردة وردتين دسين الي، راح اشيلهن ذن اتبرع بهن للعالم المحتاجة. يعني انا ما انا جابرك اني اسوي لك مشاركة تشاهد شاهده بالخاص وما تجي تطب ال live مالتي. يا اخي، انا محتاجك، اذا عندك ورده وردتين، خمس وردات، ست وردات، شيلهن نعطيهن دعم، ما راح يصير عليك شيء، والله العظيم ما راح ينقص شيء من عندك. ونموني خاف مو نموني، يعني هذا الدعم عبالك انا الي؟ لا والله العظيم، لو الي اشتريت لي حتى iPhone 13 Pro بهذا الدعم. الدعم الجاي احصلني قليل بحقي، يعني احصل لي تقريبا 100 سنتي، 300 سنتي، اتبرع بهن 100 عمله، اشيل اعطيهن الناس المحتاجه، الناس الفقراء. انا ما اجي اعطي للبثوث هاي الطاقه، لا، انا اجي ادعم على قد المحبه، على قد المحبه.